اكو حادثة صارت سواء في منطقة كوباني او منطقة بلد او منطقة آمرلي. اللي هي الطائرات المحملة، هذه الطائرات اللي تلقي السلاح على التنظيمات الإرهابية، أبرزها تنظيم داعش الإرهابي. اي نعم. ومنها يعني مدينة الموصل أكثر من مرة أسقطت اعتداء أسلحة وكذا. مرتين على دربهن. مرتين، احكي لي اياهم بالتفاصيل. نعم. أول مرة يعني جت رمت جسمه العدة. العدة. اي. اي. فتحوها، طلع بيها عتاد مال BKC وعتاد مال رشاش وعتاد مال GC وبيها عتاد مال قاذفة. شلون عرفتوا هاي جنسية العتاد، يعني صناعة تصنيع العتاد؟ هم مكتوب على الحاويات وهم عرفوه، وبعدين هي شنو مكتوب على الحاويات؟ والله ما اعرف، اني ما انا قلت لك انا ما اعرف اقرا يعني نهائيا. ف شو اسمه العتاد امريكي والاكل مالتهم. يعني ايضا اكو تغذية بالموضوع. اي نعم. يعني مو فقط، يعني هذه معلومة جديدة انه مو فقط الطائرات ترمي اعتداء واسلحه، اكو تغذية. لا هي بنفس ويا تغذية جافة. ويا العتاد. تجي كاملة تغذية جافة؟ ويا العتاد. طيب. ذبها هاي المظلة مضروبة شو اسمها؟ سله. سله. اي يعني هذا شبك، يقول مثل الشبك. يعني تجي قسمين، قسم عتاد وقسم ارزاق. اي. زين الطائرات، شفت الطائرات؟ شفت الطائرات تلقي لو؟ شفت وحده صوروها. شفت الوحدة؟ اي يعني اول هاي شفتها تصوير. شنو مواصفاتها؟ هاي الطيارة السوداء يعني مو هليكوبتر، مو بنكتها اللي قدام كبيرة هيك. طائرات حمل. اي نعم. حمل؟ اي نعم. عليها علم امريكي؟ اي عليها علم امريكي؟ اي. انتم تصوروها؟ هم مصوريها، انا ما رحت للموصل. بس جابونا من هاي العتاد والاكل والهاي وصل لجسمه. زين احكي لي على التغذية، لان العتاد عرفنا، التغذية شنو اللي تحويه السلاح من تغذية؟ نعم. بالتفاصيل احكي لي شنو الغذاء اللي جاي؟ احكي لك بالتفاصيل. فاصوليا مرق وتمن عليه لحم. اي. وحليب ونسكافيه ومي. اي هاي. هذا كل ايش قد يعني تلقى الطائرات؟ ما انا هذا الادربي قلت حكيت لك اياه. مرتين. اي نعم. طيب الان اللي تحدثت عليهم اسلحة خفيفة ومتوسطه. اي نعم. فقط تلقى الطائرات، يعني ما تلقى قذائف مثلا، يعني باقي الاسلحة قنبرات هاون، قذائف كاتيوشا، يعني صواريخ جراد، نوع من الاسلحة يعني ما تلقي لو فقط مقتصرة فقط على السلاح الخفيف والمتوسط. رمان هم ترمي. رمان يدوي. نعم. قسمين، دفاعي وهجومي. ما اعرف بي، بس هو اعرف رمان وقبل يعني. اي. وقذايف مال هاون. هاون يعني. ايضا الان اسلحة ثقيلة مو فقط خفيفة. القذايف تصير صغار مو كبار يعني. يعني اسلحة خفيفة كاشتراك واسلحه سانده تسند قطعاتكم او تسند تنظيماتكم. نعم. هالشكل. اي. طيب عمليات التزويج شلون تكون عندكم؟ عند القادة. كم مرة تتزوج؟ منو؟ السبيه اللي تجيبوها. يعني 5 مرات. مثل ما تسمون 5 مرات. اي نعم. طيب. اي. بس هاي فقط يعني فقط للقادة.